يا الله، صباح الخير شباب. جمعة مباركة عليكم وعلينا إن شاء الله. وهاي الطيور طايرة. أنا ما قعدت الصبح، بس اليوم عطلتي. تدرون بي أنا يوميا غفشة قاعد، اليوم عطلتي فما قعدت الصبح. أباوع بالكاميرات مطيرها من الصبح، وهاي انتهى فصلها بعد الطيور. أرادت تحط مصعد بس أنا ما خليتها، قلت خلي أصور مقطع فيديو، يلا خليها تحط. جمعة مباركة على الجميع إن شاء الله. عندنا هم كم تعليق هم نقرأ لكم إياهن وأنا خادم. هو اليوم الجو حلو، الصلاة على محمد وآل محمد وعاجل فرجهم ولعن عدوه. صعدت من شافاتني هفيت لها صعدت، والله ما هفيت لها بس صحت عليها. أنا أشكركم على تفاعلكم وياي على نجاح عبوسي. هاي الدايات الوداعية بعد راح نبيعهن، لأن راح أجيب حمر هنا بمكانهن. هذا أجيب لي فد 40 أحمر على قد الخانات، وهم نطير وهم مزق، والرزق على الله. عندي بيهن هذا الفحل الباذنجاني جوه طيرته رومانيه، لان راح يطلعن ويا طيور هناك، لان هذا الفحل الباذنجاني بعمرهن جلد فرخ. وعندي هاي الطيره القافه هم جلدة فرخ هم بعمرهن. هذا الفحل هم جلد فرخ هم بعمرهن. وكان عندي زوج رومانيات راحن وي من باتت الطيور، باتن وياهن هم جلدات فرخ وي ذنيك. هاي المكاكله تبقى، لان هاي اقدم طيره بالسطح هنا عندي، صداميه هاي الطيره، اقدم طيره عندي بالسطح. وذاك الفرخ الباذنجاني يقول الباقي كله ينباع، كلها تنباع. عندي هناك هم طواير هم اطلعها وياهن، وعندي هناك مال الصيد همين هم اطلعها وياهن. هواي عندي طيور مال الصيد هم اطلعها. هسه شو نسوي؟ نوقف التليفون ونفتح التليفون الثاني ونقرا لكم التعليقات. هسه نقرا لكم التعليقات شباب. اول تعليق مكتوب عندنا عاشق، والله عاشق الارافل، تحياتي لك والجناية الارافل. اخوي فوت شوفوا غلطان بس انا راح اصحح عليه. اخوي فدوة اروح لك، انت جناي قديم وصاحب خبرة، اريد اجيب ارافل من بغدادية، واني سكني بغداد بس بقير عود يعني بغير منطقة، بس بغير منطقة، واريد اجيب سوق الكسرة. اذا سامع بيها شلون ما سامع بيها، انا كل فترة هناك يطير، اذا اجيب توصل لها لو طير عليها خليها رد عليها تعليقات. قبل لا اشتري حبيبي جيب، ليش ما تجيب؟ جيب يا بعد روحي. الطيور حتى لو تشتري هنا طيور جلده، بس تكون مو جلدة فرخ، حتى لو تشتري هنا طيور من بغداد وتريد توقفها ببغداد توقف حبيبي، كل شيء ما عليها. جيب، ترى التوفيق من الله، لا تظل تخاف وتتجبجب. وتحياتي إلك عدي شنيش، عاشت ايدك حمامك راقي، والف مبروك نجاح عبوسي، اخوك من مدينة الصدر. تسلم يا طيب، وتحياتي إلك ولأهل المدينة شلع قلع، من مش الحريشاوي ونصير الحريشاوي وصلاح اشعل وشيلي لك. تحياتي للجميع. صلاح ابو نرجس، اخويا عندي طيور متوجعه من اطيرهن دوا من الباكس، جبت دوا من الكسره، وجبت لهن شو ماتت كلها. اخويا بلكي توضح لنا على هذا الشيء. حبيبي انتم من تروحون تجيبون علاج؟ تروح تجيب شلون ما كان، انت متباوعون على الطير ذي شكل، وهو مو خلينا نقول تباوع على الطير بيسهال، هو ما بيسهال، لا مضروب مرض، ومن المرض هذا انضرب اسهال. فايش تروح شو تجيبوا له؟ تجيبوا له علاج مال اسهال. من تعطي علاج مال اسهال راح شو يصير؟ الطير راح يموت.
هو ما بي هذا الشيء وانت مطيه هذا الشيء فراح يموت. انصحكم نصيحة، اي واحد يتمرض عنده طير ياخذه للبيطري، ياخذه للبيطري، البيطري راح يشخصه ويعطيه له علاج. وتحياتي للجميع. عبود العراقي الف مبروك نجاح اليوم. الف مبروك عبوسي، ان شاء الله يوم التخريج يعني يتخرج من المدرسة. تسلم يا طيب، رحم الله والديك. كرار ابو زهراء الف مبروك عبوسي يا غالي وابن الغالي والله يوفقك. تسلم يعز غاليك يا طيب، رحم الله والديك. الف مبروك على النجاح عبوسي. تسلم يا طيب. سجاد الطائي اشكرك حبيبي. السلام عليكم اخوي، عندي فحل تار كلش قوي، قمت افك به قبل كم يوم، وقع قريب علي، ايش تقول يرجع له هسه حتى؟ حبيبي انصحك نصيحه باوع، راح اعطيك معلومه. طيرك اذا جلد فرخ وما زاقه عندك بالسطح وما مزاوجه ويوقع يمك، مو يم جيرانك، لا، لو يوقع على جيرانك هذا اللي بصفك حايط على حايط ويزوجه بعد ما يرجع لك، فهمتني؟ يزوجه بعد ما يرجع لك ابد نهائيا. واذا طيرك زاقه وجلد فرخ ومزاوج وفارده، لا حبيبي يرجع لك وانت الممنون. وتحياتي الك. طيور بعد رادت تريد تحط، خلي لكم هاي هنا تصوير حتى تبين بالمحطات، لان طيور تريد تحط. هسه عندنا سجاد الدراجي، خادم ربك ابو حسين، استمر حبيبي ربي يوفقك. عندي شهادات افتحن الصبح بال6:40 بس اول مره ينهزمن تقريبا هزيمه 15 دقيقه وبعد ما تنهزم شو اسوي لها ابو حسين؟ وبس الصبح افتحها مطيار واحد والثاني يوم يلا نفتحن. حبيبي وصلتني معلومتك، تريد الطيور تتاخر اكثر، هاي شيء بيد الله سبحانه وتعالى، يعني لا بيدك ولا بيدي. الطيور تعجبها تتاخر، ما تعجبها تتاخر ما تتاخر، يعني لا انت تقدر تسوي لها شيء ولا اني، بس ظل الشغله واحده نقدر يعني نخليها تتاخر ان شاء الله. عشيها عشا زين، جاي تفتهم علي؟ عشيها عشا زين وخلي الاكل يبقى جواها بالمعلف شويه، شيء قليل، يعني مو هواي متروس لا، شيء قليل. تقعد الصبح من يكشف الجو، انت ما تدري بيها، من يكشف الجو الطير راح ينزل بالسطح يلقى اكل بالمعلف ماله ياكل، يرجع يصعد على الترايش او على الحلال او على المربعات. هاي اكيد انت لازم تكون شايل بيها حله. ها تصعد ما تلقى الاكل بالمعلف، شو تسوي لها؟ هم تعطيها شويه اكل خفيف، تاكل وتكمل تشرب مي، ترجع تطيرها من جديد، وان شاء الله يقوم يتاخرن ان شاء الله. طيور لزمة داير راح تحط وانا اريدها تحط حتى اكمل بعد. احمد كيمونك حب تور العراق. ابويا ما يرضى اطير طيور، يخاف من المشاكل، شلون اقنعه؟ تحياتي الك حبيبي، دز لي رقمك وخابر لي على 2 3 4 معقلين وخلنا نروح نراضى ابوك ونطير طيور. زين رحمه لوالديك، اذا ابوك ما يرضى واحد ما يرضى عليك تطير طيور. وهو ترى باوع، احنا كنا بالقران هذا. شوف هاي السطح، هاي كانت بيتونه بدون ستاير، لا براجه لا هاي الغرفه هنا. شوف هاي الغرفه هنا ما موجوده. من نتزوج اخوي يلا بنيناها، كانت هنا بس بيتونه وكنا نصعد منها، الله شاهد منا نصعد. خلي اراويك اياها.
هذا شوف هاي من هنا، هذه الشاشه الطالعه كان قبل ما ملبوخات ولا منثورات، يعني طابوق، نصلق على الطابوق ونكض الشياش ونصعد على البيتونه. وين يم الطيور هنا، الله وكيلك نبات يم هنا فوق. هم كانوا اهلنا ما يخلونا. النوبه كبرنا واهلنا، ابوي توفى الله يرحم والديكم، واحنا كبرنا والحجيه بعد ما حشت، يعني شالتنا بعد صرنا كبار، يعني مو مال واحد ينصحنا له، يعني نفتهم مو عينه. فقامت بعد ما تحكي علينا، والحمد لله والشكر. الله ان شاء الله يطول بعمرها بجاه محمد وال محمد، ويطول عمر امهاتكم الكل، جميع واحد يسمعني. وتحياتنا لامهاتنا الكبار. لا بارك. شوفوا الهواء زين. حقا بقى بس الازرق جاي يطير، وهواء زين، ما اقدر اوقف حتى على البرد. يا الله، هسه ايش عندنا بعد؟ هسه عندنا بعد حسين علي، السلام عليكم. اقول لك انا اطير 10 تور، ليش ما يعلن؟ لو لان هواي واني ما ادقهن المطيار، اطيرهن مره باليوم، تحياتي من السماوه. حبيبي دقهن بالمطيار، شنو تطيرهن مره واحده؟ 10 طيور انا من عندك، ثاني تدري شو يسوون؟ ثاني لعب بالجو، الله وكيلك ومحمد كفيلك، هي لعب بالجو. تحياتنا لك. هواي تور غربه. خليني اكمل التعليقات، اكمل لكم المقطع. ايش قد صار؟ 11 دقيقه، اكمل المقطع حتى بعد نتوجه للطيور، لان اليوم هي فرصتنا. هوا شارجيه وصلت على محمد والقران مو على مود الصيد، هذاك الصيد تارس البرج ترس. خليتني بغداد جديده طوني بالتك 1000 و2000، الله شاهد، ب1000 وب2000، وعنابر سره عيون سودي راشد. فهي كان على الونسه والله، تركض منها وتتلهى منها وظل تلعب، وهاي هيك على مود الونسه. اسم بالاجنبي، الف مبروك على نجاح عبوس، ان شاء الله من افضل الافضلين. تسلم يا طيب، رحم الله وجهك، اشكرك. سجاد الدراج، مبروك عبوس، تستاهل 10، الله يحفظك. تسلم حبيبي يا طيب. حيدور الروح الغالي، رحمه على ابوك، يصير ازق هسه لو بعد ما متاني ردك، لو بعد امتاني ردك، واريد معلومات عن الزق، لان مره زقيت وطلع عن مدوبلات، يعني مدوبلات اكثر. حبيبي تقدر تزق هسه، ليش ما تقدر تزق؟ انا عندي فرخات، مو البارحه راويتكم الفرخات مالتي بهذا المقطع، البارحه نزلته. اكو عمي، اكو زق هسه بعد موجود وزق، والحمد لله والشكر. تحياتنا الك. هذا كاتب اسمه وجه الدبس، تحياتنا لك وجه الدبس، ربي يحفظك الغالي. عندي طيور نايمه على الداير، ما تطير، اطيرها يعني اطيرها كلها، اعطيها اكل خبز يابس وحنطه. قل لي ليش حبيبي؟ والله حبيبي ما اعرف اجاوبك، اخاف اقول لك من الخبز اليابس والحنطه ويطلعون لي 1000 مطيرتي يصيرون براسي مطيرتي. والله ما اعرف شو احكي عمو، ما اعرف، هذا ما اجاوب عليه انا، بس اجاوب عليه راح ينترس اليوتيوب كله تعليقات سلبيه. تحياتنا لك. بس نصحك نصيحه هيك يعني مال على السريع، بدون تعليقات وبدون كل شيء، اعطيها اكل خفيف وطيرها، وان شاء الله تقوم تطير، لح عليها بالمطيار. وتحياتنا لك اخويا. عندي طيور مطيار فصل قليل، وتحياتي. شو اسوي لها اخويا اخوك محمد، تحياتي لك محمد حبيبي. دقها بالفصل مالها، دقها بالمطيار، الله وكيلك تقوم تزبق. وتحياتنا الك. صعدها فوق بابا، صعدها فوق. ايه. عماد العراقي، عماد العراقي، قونية 20 كيلو، ايش قد تبقى عندك؟ ما شاء الله، الله يحفظ حلالك.
انا ما اجيب قوني يا حبيبي عماد العراقي، انا اجيب 5 قواني واخليهن هنا بالبرميل هذا. لا بابا، هذا عندي برميل هنا شوفه، اخلي بيه كل 5 قواني سوا واظل انطي اكل للطيور. تحياتنا الك. حسين علي السلام عليكم حبيبي، عندي طيور جبتها كبار وجلدتهن، ما اريدهن يبيضن، عادي اشيل حلتهن؟ عادي حبيبي، بس انا يعني الافضل الك زقها هيك مره واحده بس، لبنها خلي تنقع حلقها وبعدين شيل حلالها. وتحياتنا الك. شهود العراقي عزيز استمر، والله خوش طيور عزيزي، تدعيني اسوي قناه لطيوري؟ سوي حبيبي، ما بيها كل شيء. وولد حبايب مثل ما قلت لكم، اللي يريدني اجي اصور يمه فصل العصر ويطلع على اليوتيوب ونسوي يعني مقاطع فيديو ومونتاج وهاي حلو، ما عندي اي اشكال. يكتب رقمه اذا انا قريب علي، يكتب رقمه وبخير ويتدلل. اشتردون، انا خادم لكم. طيور مستبل فنان حبيبي، عندي طيور جدد وهسه جاي انشهن، يحطن على جيراننا، ما يحطن علي وما يطيرن، شو اسوي لهن؟ رحمه لك حبيبي، بيحن ما طول طيور جدد وبعتن جاي يحطن على جيرانكم، بيحن. انصحك نصيحه، بيحن الله شاهد. ابن العراق السلام عليكم، عندي تار ورق عيون سود وطيره باصفر، بس عيونها مو سود، اذا ازوجهن شي ذبن. وتحياتي الك حبيبي، ما يراد لها شيء، راح يذبن واحد على ابوه وواحد على امايه. وتحياتي الك. اسم بالاجنبي وحاط له صوره مال واحد يلعب حديد، ما ادري جاي يتعارك، ما ادري، ما اعرف. عم ترى الطير الزين الرس القديم، لا دوب ولا بطيخ. شوف انا ليش ما اريد انزل هاي المقاطع فيديو، والله العظيم من ورا هيك نماذج. لا دب ولا بطيخ، هو يطير بدون كل شيء ويصعد قبل بند ويصير فصل مالته اقل شيء 4 ساعات. اذا طيوركم مو هيك بيعوها افضل. حبيبي احنا طيورنا نطيرها بدون دب. انت عرفت سالفه الدب انا ليش طلعتها وراويتها للولد؟ اول شيء من يسالوني حتى اراويهم الدب وتوصل الصوره للمقابلك. اثنين، شوف الدب انا وين مخليه باوع. ليش مخليه هنا؟ عندي فتحه هنا بالتانكه هذا، وعندي فتحه هنا بالتانكه هذا. ليش؟ الطيور هسه من مرات تحط، شوف هسه من حطت الطيور، خل اوصل لك الصوره حتى توضح عندك. الطيور من حطتها مرات يجونا ربعنا او جماعتنا او خطار، راح ننزل، وين راح تبقى الطيور؟ راح تبقى الطيور دايحه وين؟ بالسطح، طيره وفحل، يعني ما له حق نبورج. قلت لك يجينا خطار، وين يطبن الطيور؟ اقعد بابا، يطبن الطيور هنا جوا ويظل يتقافزن لما نقماط ولما نعش، ويطبن هنا هم نفس الحاله. هنا خلينا طابوقات وهنا خليت لهن الدب حتى ما يطبن. فالبارحه الولد من سالني شلت له الدب راويته اليه. فيا حبيبي اترجاك لا تتسرع راسا وتستنقذ العالم، لا، افتهم الزبده وبعدين شو تريد تعلق علق. وتحياتنا الك. مسلم محمد جناي راقي، انت الله يحفظ حلالك. علي البهادلي جناي راقي، متابعك من المحموديه، تحياتي الك ولاهل المحموديه على راسي. حيدر داخل، منو اقوى تار؟ لون احمر، اثنينهن قويات. يا علي يا علي يا علي، سلام الله عليك يا علي يا ابو الحسن. خادمك من الحسينيه المعامل، حبيت جبت طيور ولايف 30 طير كلها لزمت حلال، وقامت الطير عندي بس 3 ازواج بيضن وفراخن، وبقيتن ما بيضن، والباقيات ما بيضن ابد. ليش؟ ما اعرف، صار اكثر من 1.5 شهر. عندي اكو علاج شيء انطيها حتى يبيضن؟ ايش تنصحني؟ رحمه الوالديك ارجو الرد. حبيبي الطيور تبيض لا تستعجل عليها، صدق هي لازمه حلال وصدق جاي يطير عليك، بس الطيور بعد ما مأمنه. من نتأمن الطيور كلها تبيض. وتحياتنا لك. يعني معقولة الطيور هذن ال 30 6 ازواج عندك بيضن والبقية كلها عاقر؟ لا حبيبي لا، تبيض ان شاء الله كلها تبيض. تحياتنا لك. احمد السلام عليكم حبيبي ابو عبوس الغالي، استمر تسلم يا طيب.
سيد مهدي استمر معدل حبيبي، اشكرك احمد الله والديك. عاشق التار العراق الطيار، السلام عليكم كابتن شلونك؟ انا اريد اجيب طيور جدد، يعني مثل ما نقول جديد على الهواية، ايش تنصحني اجيب وشلون اوقفهن وبيها نوعية الطير، ابدي بالغالي او بالرخيص؟ وتحياتي لك اتمنى ترد علي. لا حبيبي، اول ما تبدي ابدي بالرخيص، اول ما تبدي ابدي بالرخيص. حتى لو تجيب رزازي، تجيب شعله، النوب شويه شويه. شو تجيبوا وياها؟ جيبوا وياها طيور حلوات، ظل ادفن بيها وطير وياها. من يوقفون عندك؟ هاي اذا يمك كلها حرب وما تعرف لهن، من يوقفون عندك بيع المو حلوات وباقي الحلوات. بس لا والله، اذا ماكو واحد يمك يعني مسافه عليك بعيده، جيب طيور حلوه وطير شويه شويه. تحياتي لك. علي جو، السلام عليكم اخويا، اني جناي جديد، ايش تنصحني اجني من طير؟ حبيبي انت بلي عجبك تار خوش طير، عرفيلي خوش طير، والاحمر خوش طير، وكل من وهوايته، وكل من وشمك شي يطيرون طير مثلهم. وتحياتي لك. صالح ابو نرجس الغالي، نورتنا حبيبي، هاي من بعد نورك يا صالح حبيبي. اسماعيل عماد، استمر حبيبي، عندي طيور ما تصعد حبيبي، والله ما ادري ايش كاتب لي، ما اعرف. تحياتي لك، عاشت ايدك يا بطل، تسلم حبيبي. اسم بالاجنبي، هوات الطيور، هوات حبيبي عبود، هلوات حبيبي عبود، تسلم حبيبي. ما اعرف شنو يقصد. احمد النعيم الغالي، شلونك؟ عندي تور قعدتهن عادي، ازقهن زقهن حبيبي، ماكو كل اشكال، فقير ومن الله ومن اهل الله. ما كاتب تعليق بس اسمه. رسول المياحي، نورت من بعد نورك. مصطفى ابراهيم، اول لايك واول تعليق رد، لا اشهرك، شنو قصده؟ ما اعرف. ضرغام اخويا، اني كنت متابعك اللي هسه بقناتي، بس انت هسه غيرت محتواك مو حلو. ما اعرف ايش كاتب هذا، يقول لي اخويا اني كنت متابعك وهسه بقناتك، بس انت وهسه بقناتك، بس انت هسه غيرت محتواك مو حلو، صار كل 3 ايام. يعني عود كل 3 ايام يلا انزل مقاطع فيديو. حبيبي يعني اذا عندي شغل وظروف شلون يعني، وانا خادم الك، وتحياتي الك يا طيب. ابو حسين، سؤال بلا امر عليك، شنو الفرق بين الرزي والتار؟ حبيبي ماكو فرق بين الرزي والتار، هي فصيلة وحدة. الرزي من فصيلة التار، والتار من فصيلة الرزي، بس تصير مرات طبقة بالغلط ويطلع رزي. وتحياتنا للجميع. شباب اللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك، والما مفعل الجرس خليه يفعل الجرس، واللايكات ولا تنسونا. وتحياتنا للجميع.